السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كالعادة ويتدخل في الموضوع مباشرة بدون لف ودوران. اللي مطلوب منكم أنكم ديروا جيم تشتركوا في القناة. هذه القناة مليئة بالأخبار، جبنا لكم غير الخبورات اللي تهمكم. كما شفتوا هذيك حبيبة اللي جابوها في قناة الحياة اللي كانت متدبزة مع الأخت تاعها أمال والأم تاعها اللي حبسوها من الدار ورحلوا وخلاوها وما بغاوهاش تعيش معاهم. هي مطلقة، وحتى الأخت تاعها أمل راه بطل عليها الخطيب تاعها وبطل يعني ما تزوجهاش. هذه حبيبة تقدمت لها واحد الأخت قالت لها روحي عندي يعني في الخارج يعني في دبي. بزاف راهم يتسائلوا واش راح تدير حبيبة إلى دبي. شوفوا دوك نبدا لكم الحكاية من الأول. راه يدير لايفات على التيك توك وكل خطرات بوح بسر، كل خطرات بوح بسر. قلت لهم انا كي كنت برا واحد ما تلفت لي ولا غطاه ولا شاف فيا، ودرك شفتوني عايشه في قطر بديتوا تهضروا وتبحوا عليا. قلت لهم خلوني ترونكين وما تزيدوش تهضروا عليا. نهضروا على الحكايه تاعها. هي تقدمت لها واحد الاخت تسكن في قطر، قالت لها طيله تقدري تجي تعيشي معايا كاليه شاربه، يعني نحوس بيك نديرك كيما اختي، ولا تعاونيني في الدار، يعني تقومي باعمال المنزل وكذا ومنا، وتعاونها في تربية الأولاد تاعها. بما أنه هذه المرأة اللي تقدمت لها قالت لها باللي تقدمت لها يعني تعرض عليها يعني عمل أنه تعاونها في أشغال البيت وأشغال يعني وخدمة الأطفال، لأنه هي عاملة في قطر. يعني السيدة هذه عاملة اللي دات هذه الأخت حبيبة. والأخت هذه حتى هي دايرت لها مبلغ مالي عايشة به كيما تبغي، يعني تشري واش تحب، هي تاكل تشرب قاعدة في الدار عايشة معاهم كيما أختهم، وتعمل يعني وظائف في البيت عادي، عادي جدا. كاينة حاجة، هذه حبيبة راهي تخدم ولا دير لايفات على تيك توك باش يعني الناس تبعث لها هدايا ودير التاويل لعمرها. ولكن بزاف ناس راهم يسبوا فيها، قالوا لها ما راكيش تصلي، ركبتي اظافر، درتي وسيتي. قالت لهم ما تدخلوش ربعكم فيا، خلوني بيني بين مولايا. كان هذا هو يعني الخبر اللي باحث به السيدة هذه حبيبة. إلا كاش ما زاد بان رانا نحط لكم. ما تنساوش اشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد والتالي تاع التالي.